اليوم غنحاولوا نصلحوا الصورة هذه تولي تقريبا بحال هذا الشكل، هاد les retouches وهاد المسائل les couleurs. اذا اول حاجة بعدا نحيد هادي، ندير outil recadrage ونكادري غير هادي وندير entrée، cliquer على entrée. ولا عندنا ال calque ها هو، ندير un double هاد ال calque، ندير contrôle J ونعاود نزيد calque اخر contrôle J، ولاو عندي ثلاثة. غنجي لهاد ال calque un copier وندير double clic وغنسميه texture، وغنجي لهاد ال calque هذا ندير double clic ونسميه flou. غنجي لهاد ال calque الفوقاني غندير واحد ال zoom، نكبر نقرب شوية، وغنجي لهاد l'outil correcteur وغنجي نكليكي في هاد l'outil ونبقى نكليكي على البلايص اللي فيهم المشكل بحال هكذا. صافي هنايا تقريبا مزيان. غنجي لهاد ال calque هذا غندير ليه flou gaussien تقريبا في هاد الجهة باش يستر، يزيد يستر دوك العيوب اللي تما. OK، وغنجي لهاد ال calque هذا activer وندير image appliquer une image، غندير نحيد fusionner، غندير flou على حساب هاد ال calque هذا، وغادي ندير soustraction، غندير جوج 128. OK، غادي نرجع لهاد ال calque هذا، غادي نمشي ل sélection نديزاكتيفي هذا. انا في هاد ال calque هذا نمشي ل sélection وغنسيليكسيوني بحال هكذا، وغندير améliorer les contours. شوف les contours كي دايرين. اذا غادي نزيد واحد شي شوية هكذا باش ما يبانش داك مقطع داكشي، يبان داك الفرق. بحال نرد les contours بهذا الشكل هذا، ماشي هكذا تتبان ليا الحموريه الوسط، وماشي هكذا بحيث يبان الفرق هكذا الوسط. علاش انا درت هذا الشكل هذا؟ باش تشوفوا الرقم هذا. ماشي ضروري ديروا هذا الرقم حيت ماشي بحال التصويره اللي عندي بحال اللي عندكم، ça dépend على التصويره la qualité ديالها والحجم ديالها. اذا نتوما غتشوفوا بالعين بحال هذا الشكل هذا وتعقلوا على هذا الرقم اللي عندي على حسب اللي خرج لكم. وندير annuler، هذا بغيت نعقل عليه annuler، حيت غادي هو اللي غندير هنايا باش نطبق اي sélection، باش ندير بزاف ديال les sélections، ماشي كل ساعة ندير نبقى نقلب على sélection شحال ال contour progressif. نديرو 5، قلنا 5.5. contrôle D بعدا 5.5 ما كتكتبش ليا، غندير هنا باش تكتب ليا. باش درنا contrôle D، غندير دابا sélection automatiquement غيكون ال contour progressif 5.5. غنجي الفلتر وغندير flou، وغتلاحظوا هنا الفرق غادي تحسن. Flou gaussien، شتيه. OK، اخر عملية درت هي flou gaussien. الا بغيت نعاود نديرها في بزاف د البلايص بلا ما نبقى ندير flou، ندير نفس العملية، نجي لهنا وندير flou، غندير غير contrôle F. اذا غندير contrôle D بعدا، وهداك الشيء اللي درت في الاولى غندير contrôle F وتعاود هي contrôle F. غنجي لهنا وغندير contrôle F، contrôle F، contrôle F، البلايص اللي بقاو contrôle F، contrôle D باش ندير sélection. نرجع لهاد ال calque هذا، هذا غندير ليه lumière linéaire. شو دابا الفرق غدا وكتحس، يعني درنا flou ولكن هادو ماشي flou، درنا flou ولكن اثر غير على la peau. غنجي لهاد ال calque هذا وغنختار هاد l'outil هذا tampon، ونسيليكسيوني شي بلاصة اللي مزيانه بحال هاد البلاصة نقية، نسيليكسيونيها، ندير alt، ندير هاد tampon قلنا، وندير alt، نكليكي على alt ونكليكي باليسريه باش يشيش ليا ديك البلاصة، ونمشي للبلايص اللي فيهم باقي فيهم مشاكل ونبقى نرسم بحال هكا، البلاصة اللي متقبه ولا البلاصة اللي. فيها شي حبة ولا. نقصو شوية من l'opacité، نديرو 38 مزيانة باش ما يبانش بلي كنرسم فوقها تولي بحال مرسومة، باش تحافظ على ال texture ديالها. صافي تقريبا دابا مزيان. تقريبا غنمشيو للعينين نصلحوهم حتى هما شي شوية. غنجيو لهاد l'outil هذا densité moins، sélectionner les calques بزاف، نقصو l'exposition ونزيدو شوية البيوضيه هنايا، ونبيض شوية هنايا، ونجيو للعينين الوسط تا هما هاد la partie هادي، وندير واحد شوية هنايا، ونجي لهنا عاوتاني شوية هكا، ونجي لهاد البلاصة ندير فيها بزاف les clics بحال هكذا. نجيو لهنايا كليكيو هنا ونديرو un calque de réglage، غيتكريا ليا فوق هداك teinte et saturation، ها هو تكريا هنايا، ونريقل نشوف الشكل اللي بغيت. نجي لهداك l'outil عاوتاني هنايا densité moins، الا بغيت ندير هنايا واحد شوية هنايا ديال، لا ماشي في ال calque هنايا واحد شوية، بغيت ندير نقص بزاف هنايا مثلا، هنايا شوية البيوضية هنا عاوتاني شوية هنا، نكبر هنايا. بغيت ندير densité plus هنا مثلا، لا بزاف، exposition ندير غير، نقدر ندير هكا. نجي لهاد ال calque هذا، نجي لهنايا هنايا créer calque جديد فوق من هذاك هنايا، ونجي la brosse مثلا نختار الابيض، نجي ندير هكذا مثلا، وندير شي نقطة هنايا كاع. هاد ال calque هو اللي رسمت فيه هادشي. نجي لهنايا الفلتر وندير ليهم شي flou باش ميبقاوش باينين بحال هكا، ونقص ليهم شوية من مثلا بحال هكا. عينك ميزانك تقدر دير la gomme، تنقص شوية من هنايا، ما عجبكش تمسحو ب la gomme. نقدر نغير ال couleur ديال هذا، مثلا ندير un calque هنايا جديد عاوتاني هنايا، ونرسم هنايا بالاحمر مثلا اولا باي couleur. نديرو هنا غير التجريب وصافي. ها هو ال calque هو هذا، ونرسم مثلا هنايا. ندير zoom ونجي لهاد ال calque هذا ونختار مثلا tamiser، ونقدر نقص ليه l'opacité الى كتير داكشي. نجي la gomme نمسح هاد شوية اللي شايط هنا بحال هكا، باقي شي حاجة خاص نزيدها مثلا هنايا. هذا نمسحو ب la gomme هاد شوية اللي زايد هنا. نقدر نختار. غنختار هذا ال calque هذا، ندير ليه، نختار، نجي ليه هنايا وندير image، réglage، وندير teinte، saturation، ونختار les couleurs اللي بغيت. هاد couleur اللي بغيت نختارها. هانت plus clair، plus foncé. انا ما كنفهمش هادشي ديال الماكياج، وانما عندك الحق تختار اي couleur. OK، نفس الشيء اللي درنا هنا راه كينطبق على العين. الا بغيتي تبدل حتى ال couleur ديال العين راه نفس الشيء، دير calque عاوتاني على حساب العين، دير calque هنايا ودير شي couleur مثلا مع مثال. عاوتاني تختار، كاين بزاف، obscurcir، produit، et cetera. هانت هذا من ناحية les masques، تختار الماسك اللي بغيتي اللي عجبك، ومن بعد مثلا وتختار، ومن بعد ممكن ديما تمشي ل image وتغير في هذا اللون. انت اختاريتي هذا الماسك وغتمشي réglage عاوتاني teinte et saturation وتلعب في ال couleur كيما بغيتي. هادشي راه ما عنده علاقة بهاد اللون وهاد اللون، غير انت تنبين les techniques وصافي. هانت اي couleur بغيتي ديرها، تكحل شوية صافي. OK، تقدر تجي لهنايا وتجي لهاد ال calque هذا دير هكذا، دير هانت. Enregistrer sous وتجي تسجلها ماشي PSD، JPEG.